خلينا نجيبكم شيء مسؤول ربنا وفينا وتعالى. نشكر ربنا انه بعد الاحداث بتاعت دير وفانا ربنا يتمجد وعز الشعب بظهورات للعذراء في دير ابو حنس يوم الخميس اللي هو عيد الصعود. والظهور بدأ عند بير السحابة، الناس شافتها من على السطوح بتاع بيوتها في دير ابو حنس، شافوا عمود نور من السماء للأرض وجوه العذراء. في ناس قالت انه شافوا العذراء ربطت الجردل بتاع البير في الحبل ونزلته ومليته مية وطلعته ورشمت عليه الصليب وكبته في البير مرة تاني. وبعد كده تحول عمود النور ده، حول عمود النور لشكل سحابة وجوه العذراء برضو، والسحابة واخدة شكل حمامة، واتحرك رايح كنيسة المرجرجس في دير ابو حنس. واستنى حوالي 3 ساعة وهو فوق الكنيسة على ارتفاع منخفض والناس كلها شايفاه. وبعد كده اتحركت ناحية كنيسة العذراء في دير ابو حنس وعدت على كنيسة أنبياحنس في دير ابو حنس. قعدت في كنيسة العذراء دير ابو حنس حوالي 1.25 ساعة برضه على ارتفاع منخفض والناس كلها شايفاها وبتهلل وبتسبح. بعد كده راحت على كومارية واتجهت ناحية أنصنة واختفت. بعد 3 ساعة لقوها رجع تاني من ناحية الغرب ورجعت على كنيسة العذراء برضه في دير ابو حنس وقعدت حوالي 3 ساعة تاني. في 3 ساعة اللي اختفت فيها في ناس شافتها في قرية بني خالد اللي هي قريبة من دير ابو فانا، وفي ناس شافتها عند البيت بتاع المقاول اللي هو مقبوض عليه، اللي هو منسوب له يعني قضية القتل بتاع الولد المسلم اللي توفى. وفي ناس برضه شافتها في البياضية وفي دير الملاك وفي ضوضة بلد، واللي هي البلاد اللي هي على الناحية التانية من النيل من ناحية دير ابو حنس. وبرضه في دير البرشا في ناس شافتها، واحنا بندور لسه على الصور ان يكون حد صورها، لان بتوع مركز الوسائل في المطرانية عبال ما راحوا كان الظهور انتهى، لكن سجلوا للناس اللي هم شافوا رؤية عيان يعني. فنشكر ربنا عزانا، واكيد هو دي لها رسالة خاصة يعني عشان تقوية الإيمان وتقوية الناس في ملوي علشان الأحداث اللي حصلت. وربنا يتمجد إن شاء الله وتتحل على خير ويتعمل الصور، وربنا يدي مهابة للدير في عين الناس المحيطين بالدير وفي عين المسؤولين، وربنا يتمجد ويفرج عن الناس المحبوسين برضه في نفس القضية. ربنا يتمجد. واحنا يعني بنطلب صلوات الناس كلها، ونطلب شفاعة العذراء طبعا وشفاعة كل السمائيين وكل القديسين والشهداء، وربنا يتمجد ان شاء الله وتعدي على خير.